بصفة عامه، في الكود كيكونوا عندك instructions. ال code كيت exécuta بحال هكا: instructions الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، خمسه، وانت هابط، كيمشي وحده بوحده. هاد ال instructions اللي كتكتبهم ملي كتكون كتكودي، كتكتبهم لواحد الهدف. طبيعة الحال، انت ملي تكتب instructions ماشي غادي تجي تكتبهم غير هكاك، فكيكون عندك واحد الهدف، بغيتي توصل لواحد ال result. لنفرض مثلا انت الهدف ديالك من هاد ال instructions هو تاخذ جوج ال integers وتزيدهم، دير زائد، وتجمعهم مع بعضياتهم وتخرج واحد ال result. فال instructions ديال واحد ال addition غادي يكونوا هو take A add B set results. كانت عندك مثلا multiplication، غادي نديرو take A multiply B times و set result. Okay، so مثلا هنا ناخذ واحد جوج ديال ال operations، كل وحده مجموعة instructions كيديروا واحد الحاجه، واحد الوظيفه، عندهم واحد الوظيفه. فهادو مثلا نقدروا نقولوا هاد ال instructions هادو ديال add، وهاد ال instructions هادو ديال multiply. في الكود، ملي كتكون عندك واحد مجموعة instructions كيديروا واحد الحاجة كتجمعهم بوحدهم في واحد القنت، كتسمى function. ال function بحال في الرياضيات، كيكون عنده واحد ال input، يعني واحد الحاجة كتدخل ال function، وكيوقعوا واحد الحاجات وسط ال function، واحد ال operations، واحد ال instructions كيت exécuta واحد الحساب، وكيعطيك واحد ال output. فمثلا في الحالة ديال ال addition، ال input هو هاد A و B، وال output هو ال result، هو A زائد B. بالنسبة لل multiplication، input هو A و B، وال result هو A times B. هنايا خدينا جوج ديال ال integers، زدناهم على بعضياتهم وخدينا واحد ال result برينتيناه. دابا الا بغينا نعاودو نديرو واحد ال addition ديال جوج ال integers وحدين اخرين، فغادي خصني نعاود نجي لهنايا، ويا اما ندير A كتساوي واحد ال integer واحد اخر، مثلا كتساوي جوج، B كتساوي ثلاثة، ونعاود ندير result كيساوي A plus B. وهنا غادي تبان لنا ال result، ال addition الاولاني ديال 19 زائد جوج، تحت منه كان result ديال جوج زائد ثلاثة اللي هو خمسة. دابا هنايا كتبان اننا كنديرو واحد التكرار، يعني الكود ديالنا ولا فيه واحد التكرار. حنا قلنا ان ال instructions ديال ال addition هو كتاخذ واحد ال integer، كتزيد عليه واحد ال integer واحد اخر، وكترجع واحد ال value. دابا الا بغينا نجمعوا هاد ال instructions هادو وسط واحد ال function، خاصنا نديكلاري واحد ال function. ال function عندها ثلاثة ديال الحاجات: عندها السمية ديالها، وعندها ال input، شنو كتدخل انت لذاك ال function، ولا كنسميو حنايا ال params ولا ال parameters ديال ال function، وعندها ال return type، type ديال هذيك ال output، يعني ال type ديال ال value اللي غادي ترجع ملي غادي نساليو حنايا ال function. فبالنسبه مثلا لهاد main براسها، فين كنكتبوا حنايا الكود، هي راه function، غير هي ال type ديال ال return ديالها هو void، يعني هاد ال main هادي ما كترجع حتى شي حاجه، كدير واحد instructions وما كتعطيك حتى شي حاجه. بين هاد جوج ديال الاقواس كاين واحد ال parameter ولا ال input سميتو arguments، اللي ال type ديالو list ديال strings. او الا لاحظتي هنايا ان ال function كتكون وسط، ولا ديك ال instructions ديال ال function كيكونوا وسط جوج ديال curly braces، يعني كتلقى curly braces كتفتح ال block فين غادي تكتب ال instructions ديال ال function، وكتعاود تسد هذاك ال block ديال ال function بواحد ال curly braces ديال الجهة الاخرى اللي هما هادو. يعني دابا انا اللي بغيت ندير واحد ال function سميتها add، اللي كتاخذ جوج ديال ال integers وكتريتورني لي واحد ال integer واحد اخر اللي هو result، غادي نسمي واحد ال function ديالي add، نفتح القوس، نعاود نسد القوس، وندير ال curly braces. يعني هنايا عندي function سميتها add، وما بين هاد جوج curly braces هو ال block ديال هذيك ال function اللي فيه غادي نكتب instructions اللي غادي تاكزيكتيهم هاد ال function. بطبيعة الحال، حنا قلنا هاد ال function هادي خاصها ترجع لنا واحد ال result integer، يعني ال return type ديال هاد ال function خاصو ساوي يكون integer. هنا غادي يقول لي بان هاد ال function هادي كتقدر تسالي بلا ما تعطينا حتى شي integer. باش تريتورني واحد ال value وسط واحد ال function، كتستعمل ال keyword return. return كتعني ان غادي تخرج من هاد ال function وغادي ترجع ال value اللي غادي نعطيك في الجهة ديال اليمين. حنا مثلا نديرو return zero هنايا. دابا الا بغينا نعيطوا لواحد ال function، كنكتبوا السمية ديالها وكنحلوا القوس، نعاودو نسدو القوس، كدير بطبيعة الحال داك ال semicolon في الاخر. القضية ما الصراحة واش فايت اللي هضرت عليها ولا لا. المهم، كيكون في الاخر ديال كل instructions باش كتقول لل compiler بانني صافي هنايا ساليت انا ال instruction ديالي. donc هنايا add عيطنا لها، add كترجع واحد ال integer، يعني هنا نقدر ناخذ result ونديرو كيساوي add، يعني غادي نعيط ل add وداكشي اللي غادي ترجع add غادي نديرو وسط result. دابا الا درت print، نسيت هنايا واحد print، نبرينتيو results. الا درت ترسل عطاتني zero، يعني results هي ال output ديال add. اكزيكوتينا add وعطاتنا zero. وحطيناها وسط result. دابا هاد add حنا ما عندنا ما نديرو بداك ال zero، حنا بغيناها تاخذ جوج ديال ال integers وتزيدو مع بعضياتهم وت retourner لنا result. فباش نعطيوها جوج ديال ال params، غادي نجيو وسط الاقواس، الاقواس هما اللي كيكونوا فيهم ال params، وغادي ن déclarer واحد ال variables هنايا. ال param الاول اللي نسميه a، ماشي بالضروره. هنا شوف، تقدر تلقى اننا كنا دايرين الفوق a وجيت هنا درت a، ماشي بالضروره. الاسم ديال ال param كيكون عنده علاقة غير بال local scope ديال ال function، يعني حتى شي واحد من برا ال function ما غادي يتسوق لشنو سميتي انت ال parameter ديالك. فاصلة باش نزيدو ال param الثاني int b. هادشي كيعني ان هاد ال function add كتاخذ جوج ديال ال integers، واحد a وواحد b. بالنسبة للناس اللي على برا، يعني هاد اللي غادي يعيط ال function كاع ما مسوق لشنو سميتو، سميهم a b، سميهم x y، سميهم اللي بغيتي. دابا هنايا غادي يقول لنا واحد ال error بان كاينين جوج ديال positional arguments expected by add، ولكن انت ما عطية zero، يعني هو كيتسنى منك جوج ديال ال params وانت ما دوزتي له حتى شي حاجه. هنا غادي ندوزو ال param، حنا بغينا ندوزو ال param الاول هو ال variable a، وال param الثاني هو ال variable b. دابا واخا غادي ندير dart run، غادي تبقى ال result هو zero، لاننا ما درنا والو، دوزنا ال params ولكن ما درنا بهم حتى شي حاجه. حنا بغينا ال result ديالنا يكون هو a زائد b، فنقدر نجي هنا ن retourner a زائد b. دابا ملي غادي ندير dart run غادي يعطيني 21، يعني خدا 19 اللي كاينه وسط a، زاد عليها جوج اللي كاينه وسط b و retourn اهم. وملي retourn اهم درناهم وسط واحد ال variable جديدة سميتها result، ومن بعد print ينا result، simple. فدابا بلاص ما نبقى نعاود انا داك ال addition وال logique ديال ال addition بزاف المرات، نقدر نجي هنايا وندير add، print ي add direct، ونعطيها مثلا هنايا 5، نعطيها 6. دابا ملي ندير dart run بانت 21 ديال القبيلة وبانت تحت منها 11، يعني خدا add ودوز لها 5 و6، وال result ديالهم اللي هو 11 retourn اتو ال function و print اه. دابا في هاد ال exemple اللي كاين الفوق، add 5 و6، وغادي تعرف انت 5 فين غادي تمشي و6 فين غادي تمشي. قلنا حنا داك ال name ديال ال param كاع ما كيهمنا من على برا داك ال function، ال name كنستعملوه غير وسط ال function. دابا الا بغيتي تستعمل داك ال name برا ال function، مثلا نقولوا عندك هنايا واحد المعامل، ياك؟ عندك هنايا واحد int c، وكتاخد انت هادي كامله، ياك؟ وكدير c مضروبة في a plus b، يعني بحال عندك واحد المعامل. دابا من الفوق هنا خاصنا نزيدو ال param الثالث اللي هو المعامل، مثلا جوج. دابا درت هنايا dart run غادي يعطيني 22. علاش عطاني 22؟ لان 5 زائد 6 عطاتو 11، وضربها في c اللي هي جوج عطاتو 22. دابا الا كانوا عندي بزاف ال params بحال هكا positional، ما غاديش نعرف انا شكون فيهم هو المعامل. دابا لنفرض انا هاد ال param هذا ديال c بغيتو نكتب c عاد ندوز له جوج، يعني يكون عنده واحد ال name حتى من على برا، يعني ملي غنبغي نعيط انا ال function نكون عارف هذاك ال param فين غادي يمشي. اي param درتيه وسط curly brackets كيولي named param، يعني هنا الفوق غادي يولي خاصني ندير c، ندير جوج نقاط، عاد نعطيه واحد ال value. بطبيعة الحال حيت هو named param ما غاديش يعرف هو هاد named param واش انت باغي دوزو ولا لا. فهنايا اما خاصني نعطيه واحد default value، يعني خاصني نقول له c الا ما عطيتيه حتى شي حاجة غادي يكون فيه واحد. نقدر كاع نجي نحيد هاد ال c من هنايا، ما غاديش يبقى عندي كاع، يعني انا درت dart run غادي يعطيني 11. او لا، الا ما كنتش باغي نعطيه default value، خاصني نزيد واحد ال keyword قبل من ال type اللي هو required. required كتعني ان اللي غادي يعيط لهاد ال function ضروري ما يدوزنا هاد ال named param. ان شفنا قبيلة ان ال positional params الا نقصتي شي واحد كيعطيك error، ولكن بالنسبة لل named params خاصك انت تقول له واش هاد ال named param required، يعني واش انا محتاج هاد ال named param وما غاديش نعطيه default value، ولا هاد ال named param الا دوزتيه هو هذاك، الا كاع ما دوزتيه كنعطيه واحد default value. دابا هنا غادي يقول لي خاصك ضروري ما تزيدني c، وغادي نعطيه هنايا 3، وال result غادي يكون 33. طبيعة الحال الا ما كنتي باغي ديرو لا required لا تعطيه واحد ال default value، خاصك ترجعو nullable، ولكن الا رجعتيه nullable غادي تطرح لنا هنا واحد المشكل، هو ان ما يمكنش تكون واحد الحاجة null وتجي انت ودير لها multiplication مع واحد ال value واحدة اخرى. اي param درتيه وسط هاد ال curly brackets هادو كيولي named. ولكن واش بامكاننا نجيو ونزيدو هنايا واحد ال param من مور هاد ال curly brackets يكون positional، x مثلا؟ هنا غادي يطلع لنا واحد ال error. علاش؟ حيت الا درتي positional params وجيتي من موراهم درتي named، ما كتقدر تزيد حتى شي نوع ديال ال param واحد اخر من موراهم. يعني هنا صافي درت named params، صافي ما نقدر نزيد حتى شي حاجه. غنشوفوا دابا واحد النوع واحد اخر ديال ال params اللي هو ال positional params. لنفرض عندنا واحد ال function f، وهاد f هادي كتاخد واحد ال integer x، واحد ال integer y، وما كدير بهم والو. دابا هاد f هادي الا بغينا نعيطوا لها، خاصنا ندوزو لل value ديال x وال value ديال y. دابا لنفرض حنايا هاد ال value ديال y ماشي بالضرورة اننا ندوزوها، ولكن ما بغيناش نديروها named، نقدروا نردوها nullable. الا رديتها nullable، غادي خاصني ندوز شي حاجة في x، وهنايا غادي خاصني نجي نكتب null. يعني غادي نجي انا غادي نقول له شوف، هاد y هادي بغيت ندوز فيها null، ما بغيت نعطيها حتى شي حاجه. فهنايا غادي يخسر لك شوية الديكور، لان الا كانوا عندك بزاف ديال ال params خاصك بز منك تجي وتكتب null. فالا بغيت انا ما ندوزش هاد ال variable هادي ويعتبرها انها null بلا ما تكون named، غادي خاصني نرجع optional. باش ترجع optional، بلاص ما دير curly brackets كدير غير brackets عاديين. هنايا الا دوزت غير واحد غادي يمشي ل x، وحتى ولا كنت محتاج انني ندوز شي value في y عاد نقدر نجي ونزيدو. وحتى هذا ال optional param الا كاع ما بغيتي يكون nullable، تا هو تقدر تعطيه واحد default value. يعني هنايا الا درت print x ودرت print y، غادي يعطيني واحد وجوج. علاش؟ حيت انا ما دوزت حتى حاجة في y. ولا جيت هنا ودوزت مثلا 5، غادي يعطيني واحد 5. دابا الا كانوا عندي بزاف ديال ال optional param، مثلا عندي w، وهاد w هذا تا هو optional وال default value ديالو هي 4 مثلا، ونبرينتيوه تا هو. دابا الا بغيت ندوز w وكاع ما ندوز y، فبالنسبه لل optional params كيكون عندهم position، ضروري ما تتبع ال position ديالهم. يعني الا جيت هنايا مثلا ودرت 5، لتحت في console كتبت واحد في x، y اللي ولات فيها 5 و w بقات 4. علاش؟ حيت واخا هما optional، ولكن ال position خاصك ضروري تتبعها. يعني الا كنت انا باغي نسيتي واحد ال value ل w، خاصني value ل y، خاصني نعطي شي حاجة ل y عاد باش نقدر نوصل ل w، باش w تولي هي 5. هنا غادي تبان واحد، جوج، 5. في الحل ديال انك دير واحد ال params اللي يكونوا optional وفي نفس الوقت ال order ديالهم ماشي مهم، هو انك تردهم named. يعني دابا هنايا بلاص ما نستعمل brackets عاديا، غادي نستعمل curly brackets. ولا غادي نستعمل curly brackets، غادي يولي بزمني انني هنايا نجي نقول مثلا هذه w اللي بغيتها تكون كتساوي جوج، و y ما غادي نعطيها والو. dart run. دابا الا لاحظتي في ال console تكتبات واحد، جوج، جوج. باش تبان الصورة اوضح، بلاص ما نبرينتيو هادي غير بحال هكا، غادي نبرينتيو x كتساوي، وناخدو ال value ديال x، ونبرينتيو y كتساوي، وناخدو ال value ديال y، ونبرينتيو w كتساوي، وناخدو ال value ديال w. الا ما دوزت حتى شي وحده، كتبقى ال default value ديالو. كنت عاقل على هاد اللعيبة هادي، ال optional params ماشي بالضرورة دوزهم، وملي كتبغي دوزهم كدوزهم بلا سميه، ولكن ملي كدوزهم خاصك تحترم ال position. يعني الا كنتي باغي دوز واحد ال optional param اللي كيجي من مور واحد ال optional param واحد اخر، خاصك دوز داك الاولاني. بالنسبة لل named params كتقصدهم بال name، يعني كتقصد هذاك ال variable او هذاك ال param direct بالسميه ديالو، وماشي بالضرورة تاخذ ال order. فدابا مثلا هنايا نقدر ندوز w نعطيه 49، عاد نجي هنايا وندوز y، y نعطيها 9، فماشي بالضرورة الترتيب. نشوفوا دابا واحد ال example ديال واحد ال function واحدة اخرى. ال function غادي نسميوها greet. هاد greet شنو غتكون كدير؟ كتاخذ واحد ال name وكتريتورني hello حدا هذيك ال name. يعني ال return type ديالها غادي يكون string، وحتى ال param ديالها يكون هو string name، param positional عادي، ماشي optional وماشي name. ال return ديالها غادي يكون هو hello، واحد string وحده اخرى جديدة فيها hello، وحداها غادي نديرو ال interpolation وناخذ ال value ديال name. هنا نرجع لل main وغادي ناخذ greetings يساوي greet محمد، وغادي نبرينتيو greetings. dart run. في ال console كتبان hello محمد. دابا هاد ال function هادي كتريتورني غير hello name، كدير حتى شي حاجة واحدة اخرى. بلاص ما نستعملو حنايا واحد ال block، يعني هاد ال function يكون عندها واحد ال body، نقدروا نردوها حتى هي expression. يعني هاد ال function تولي inline في سطر واحد، كتريتورني داك hello name بلا ما يحتاج انك دير داك ال curly brackets. فباش دير واحد ال function اللي كتكون عندها expression وحده كتريتورنيها، كدير تساوي وكدير اكبر. تساوي اكبر كتعني ان هاد ال function هادي غادي تريتورني هاد ال value وصافي، string فيها hello وحطينا حداها داك ال param اللي انت دوزتيه اللي هو ال name. فإلا كانت ال function ديالك كدير حاجة وحده، تقدر تختصرها ودير غير inline function، وهذه راه غادي دير نفس الحاجه، حتى هي غادي تبرينتي hello محمد. ال functions في ال Dart هما objects. انا باقي ما شفنا الصراحة ال objects، ولكن المهم باش تفهم شنو كنقصد بال objects، تخيل ال functions براسهم حتى هما واحد ال type، بحال قلتي string، بحال قلتي int، يعني ال function براسو type. يعني نقدر نديكلاري انا function نسميها func كتساوي واحد ال function مثلا return zero، غادي نبرينتيو func. لتحت في ال console بانت hello محمد ديال greetings، وبان تحت منها zero. يعني دابا هاد ال function تقدر حتى هي ديكلاريها بحال كديكلاري واحد ال variable ديالك، تقدر تكون عندك function حتى هي variable. so بما اننا كنقدروا نديكلاري واحد ال function، يعني حتى في ال param نقدر ندوز هنايا واحد ال function واحدة اخرى. لنفرض هنايا انا بغيت نزيد واحد decorator، يعني هذيك hello name، هذاك name بغيت نديرو وسط واحد string، واحد ال wrapper، واحد الغلاف غادي بغيت نغلف. فهنا غادي ندير decorator اللي هو function واحدة اخرى اللي تدوز في ال param، ياك؟ هاد ال function نسميوها decorator، غنرجعوها named من الاحسن. هاد ال function ديال decorator نقدر هنايا نخليها function وصافي، تكون كدوز ال params اللي بغات، تكون كتريتورني اللي بغات. كما نقدر في هاد ال type ديالها هذا نزيد واحد جوج ديال الاقواس، نقول له بان هاد ال function هذه decorator بغيتها تكون اي function اللي كتاخذ واحد string s وكتريتورني واحد string واحدة اخرى. غنحيدو هادو. دابا هاد ال decorator هذا يا اما غادي نرجعو required، يا اما غادي نرجعو nullable، ولا غادي نعطيو واحد default value. انا غادي نردو required. required يعني هنايا في هاد greet ضروري ما خاصني ندوز لها ال decorator. دابا هنايا هاد ال decorator هذا هو function واحدة اخرى، يعني يقدر تكون عندي مثلا هنايا واحد ال function سميتها star decorator، كتاخذ واحد string s وكتريتورني، خاصها تريتورني string، ياك؟ غادي نجيو هنا غادي نديرو لا return type ديال string، وهنا غادي تكون كتريتورني مثلا ثلاثة ديال stars وشنو ما كان عندك في داك ال variable s، وثلاثة ديال stars وحدين اخرين. الفوق في ال decorator قلنا حنا بغينا ندوزو واحد ال function اللي كتاخذ string وكتريتورني string، ف star decorator كيقدر ياخذ حتى هو string ويريتورني string. يعني هنا نقدر نجي نكتب star decorator، غادي نكتب غير السمية ديالها، يعني غير référence ديال هذيك ال function، ماشي بالضرورة ندير هاد الاقواس. اصلا الا درتي الاقواس راك بحال غادي تاكزيكوتي هاد star decorator وغادي تعطيها ال return type، واللي هي واحد الحاجة اللي مستحيلة حيت decorator type ديالو function ماشي string. دابا هنا غادي نلاحظوا واحد القضيه، انه ملي غادي ندير dart run ما طلعت حتى شي حاجه. علاش؟ حيت نسيت انني نعيط لل decorator وسط function ديال greet. نسيت اخويا، نسيت. غادي نرجعوا هذه block كما كانت غير باش تبقى تبان لنا مزيان، وغادي نجيو لهنايا، ودابا هاد name هادي غادي ندوزوها لل decorator ونعيطوا له اكزيكوتيو. دابا ركز معايا هنايا شنو وقع. خدينا name، ولكن بلاصة ما نبرنتيو hello وحدها name، نيشان دوزناها لل decorator، يعني دوزناها لديك ال function اللي هي براسها param، وديك ال function دير بها اللي بغات وخاصها تريتورني لنا واحد string. يعني دابا ملي غادي نجي ندير dart run غادي تبان hello، وهذاك محمد غادي تبان ما بين ثلاثة نجوم من هنا ومن هنا، حيت حنا دوزنا لها star decorator. لنفرض مثلا بغينا ندير واحد decorator واحد اخر، string emoji decorator، حتى هو غادي ياخذ string s، وشنو خاصو يدير؟ خاصو ريتورني لنا، غادي نريتورنيو s ومن موراها واحد الايموجي. دابا هنايا بلاص ما ندوز له star decorator نقدر ندوز له ال emoji decorator، وعاوتاني رد البال كندوز غير السمية ديال ال function، ماشي كنفتح القوس، ماشي كان اكزيكوتيو ال function، هي ال référence ديالها. فوقاش كان اكزيكوتيوها؟ حتى كنحتاجوها كندوزها في param، وحتى كنحتاجوها عاد كنعيطوا لها. دابا درت dart run غادي تبان hello محمد وحدها هذاك ال decorator. هنا غادي نشوفوا الوعوريه ديال انك تقدر تدوز functions وسط functions. وهاد القضية ديال انك تدوز function وسط function عندها واحد السميه، عقل عليها، كتسمى ال higher order function. دابا بالنسبة لينا حنا هنا في هاد greet، greet كاع ما كتسوق لشكون هو ال decorator، واش ايموجي، واش star، واش هي، غير كتاخذ داك ال decorator، كتعيط له، كتاكزيكوتي وكدوز له ال name. دابا هاد ال function اللي دوزناه هنايا، ديكلارينا واحد ال function على برا وجينا هنا وعطيناها référence، ولكن ماشي بالضرورة انك هاد ال function هادي ديكلاريها على برا عاد باش تحتاج دوزها هنايا. الا كنتي انت عارف راسك هاد ال decorator مثلا في هاد الحالة ديالنا ما غادي نستعملوه في حتى شي موضع واحد اخرى من غير اننا ندوزوه ال greet هنايا، فنقدر نستعمل ال anonymous function. شنو هي ال anonymous function؟ هي بلاصة ما نعطيه السمية ديال واحد ال function اللي غادي يدوزها ال decorator، غادي نديكلاري هاد ال function هنا نيت وسط البلاصة فين كندوز انا ال value ديال ال decorator. يعني غادي نجي هنايا نقدر ندير واحد ال function عندها body مثلا بحال هكا، خاصها تكون كتاخذ واحد string s وخاصها تريتورني واحد string واحد اخر، string anonymous، وندوز وحدها s. دابا الا درت execute dart run يطلع hello anonymous محمد. هنا بزاف ديال الناس كيدوخو ملي كتبان لهم القضية ديال دوز ديكلاريتي function وسط ال param، بنادم كي شوية كيبدا يهرب له. تحاول تفهم ان هنايا بحال راك ديكلاريتي function ما عندهاش سميه، anonymous، بلا اسم، شكون هو باها الله اعلم، ودوزتيها ال decorator، يعني من هاد. البلاصة فين دوزتيها انت ال decorator، ما بقى عندك حتى شي طريقه من انك تعيط له هنايا من غير انك تستعمله وسط هاد الكود ديال greet. على عكس هاد star decorator و emoji decorator، كان بامكاننا نرجعوا نستعملوهم هنايا حيت هما مديكلاريين على برا. بامكاننا نجيو هنايا نديرو مثلا star decorator hello، ولتحت في ال console كتبان ثلاثة نجوم hello ثلاثة نجوم. star decorator قدرنا نستعملوها، ولكن هذاك ال anonymous function ما يمكن لك تعاود تعيط له الا من وسط داك ال function اللي دوزتيها له. علاش؟ حيت ما عندها حتى شي référence، ما عندها حتى شي اسم. بطبيعة الحال هاد ال function هادي نقدروا نردوها inline expression، بلاص ما دير داك ال block ودير return ال value، تقدر حتى هي دوزها inline. وتلقى في الكود ملي غادي تخدم بال Dart ولا توصل ل Flutter، غادي تلقى بزاف ديال البلايص فين كدوز function لواحد ال function واحدة اخرى. مثلا كتكون انت عندك واحد ال function اللي كتكري لك واحد ال button، وبغيتي تدوز واحد ال function واحدة اخرى، ملي تكليكي انت على ديك ال button غادي تاكزيكوتا ال function الثانيه. وغادي تلقى مثلا on click ولا on tap كيدوزوا لواحد ال function واحدة اخرى. هاد القضية ديال انك دوز function وسط function ولا ال higher order functions مهمة بزاف انك تعقل عليها وتفهمها، حيت غادي نستعملوها من بعد. يعني كاين واحد ال example واحد اخر ديال anonymous functions نقدروا نشوفوه في واحد ال type déjà خدمنا به، اللي هو مثلا list، ياك؟ فلنفرض عندنا list string names، غادي نرجع هاد star decorator. قلنا عندنا list string، ياك؟ names. دابا هنايا بغينا واحد list جديده، ياك؟ formatted list، حتى هي تكون string، كنسميها formatted names. ال list عندها واحد ال function سميتها map. هاد ال function اللي سميتها map براسها كتاخذ function واحدة اخرى اللي مسميناها هما two element. الا عيطتي ال map غادي تاخذ كل element في ال list وغادي دوزو لواحد ال function سميتها to element، اللي كتاخذ نفس ال type ديال ال list ديالك، ولكن كتقدر تريتورني اي حاجه. فهنايا نقدروا حنا ناخذوا هاد ال names وندوروا عليهم كاملين وندوزو لهم star decorator. بطبيعة الحال ال map ال return ديالها هو iterable ماشي list. فالا بغيت نعاود نحط هاد ال map، شوف هنا واحد القضية واحدة اخرى غادي نحبس. ال map راه ماشي ال map ديال key value. هنا ال map هي انك كتاخذ واحد ال element وكتمابيه لواحد ال element اخر، ماشي ال map ديال key value. انا عارف هادشي هذا كثير عليك وبديتي كدوخ، بديتي كتعرق، ولكن صبر معنا، هادشي اللي عطا الله خويا، هذا هو الكود. كاينين بزاف د الحاجات كيعنيو بزاف د الحاجات وكيتشابهوا في بزاف د الحاجات، وما عندك ما دير. names names names، قلنا to list باش نرجعوها list. دابا الا جيت هنايا ودرت print ودرت names، يعني برينتيو names ونبرينتيو ال formatted names، names بانوا ال names عاديين بحال كتبناهم، وال formatted names كل element داز على ديك ال function ديال star decorator وريتورناتو وكريا list جديدة فيها هذوك ال elements كاملين بهم فيهم stars. وهذا احسن example يمكن غادي نشوفو في list، حيت باقي غادي نحتاجو هنايا ال map، بخصوص هاد ال function هادي ديال ال map غادي تستعملوه بزاف ملي يكون عندك واحد type ديال واحد elements في شي list بغيتي ترجعو type اخر، فكدير map وكدوزو لواحد ال function واحدة اخرى. يا اما هذيك ال function غادي تكون anonymous، يعني واحد ال function عندك ديكلاريها تما نيت، ولا كتكون شي function déjà انت مديكلاريها على برا وكتستعمل الاسم ديالها باش تمابي واحد ال elements ل elements وحدين اخرين. صافي، بارك علينا من ال functions. الا كانت شي حاجة نسيناها غادي نشوفوها من بعد.